بحبك وحشتيني، أنا آسف على التأخير، مليش بعدك يا نور عيني، حاجات لازم تقولها كتير عشان قلبي عليك يرضى، وما تخليش هواك يهدى، ده من غيره الحياة بردة، وبيك بقى بنلها كتير حاجات ممكن تغيب عنك، بسيطة وسهل معناها، لكن بزعل قوي منك وانا شايفاك بتنساها، بحبك وحشتيني، انا اسف على التأخير.